دونك اليوم باش نحكيو على التاتواج وعلى لي بيان في نتاعو اللي هما ماهمش بيان في على البدن، جوست بيان في بسيكولوجيكمون بسيشيكمون كهو، اما زيد عنده دي زيفي نيجاتيف على الكور نتاعنا. دونك كيما نعرفوا اللي التاتواج توا ظاهره ياسر تنشرت من سافي ان بون مومون، وليت ياسر هكا منتشره، برشا عباد مغرومين بالتاتواج يعملوا من معناتها كيما نقولوا يعمل مره يولي ديما يحب يزيد يعمل، دوكو ولا ادمان بالحق ولا ادمان، ولا كاين اون ديغي كاينك باش تتكيف ولا باش سيجاريت ولا فازه جو سي با، هنا ولاو العباد يعمل حاجه صغيره يكمل بدنه الكل. مي بون سا نامبيش اللي راهو التاتواج ديجا باش نوريو برشا دي زيكزامبل اللي راهو التاتواج كيما ينجم يكون الي ترو فين ينجم يكون فولغير. دونك سا ديبون انت والعابد وسا ديبون انت والتاتواج اللي باش تعمل وعند شكون باش تعمل والكاليتي نتاعو والكولور وكل. دونك التاتواج هو فيه دو كولور، فما الكولور ستاندار اللي هو جينيرالمون يكون نوار عاطي على الفير هكا اللي نعرفوه الناس سي سا اللي الناس الكل عاملينه تو جينيرالمون. وفما التاتواج اللي هو كولوري اللي انا جو ليم با ترو الحقيقه، حتى كي نشوفه عند عبد ما نحبوش برشا، فهمت جو سي با، ما فما عباد مغرومين به هو معناتها سي با سي غراف مزيان سافا يتقبل يعدي روحه يعدي روحه هكا. دونك التاتواج كما قلنا فيه دو كولور وفيه بليزيور موديل. فما تاتواج الفينو اللي يبدا صغير مثل جو سي با يعملوا في صباع هوني هكا، فما برشا بنات يعملوا هكا عرفت لانفيني ولا كور ولا حاجه. فما شكون يعمل هوني حاجه صغيرونه، فما شكون يعمل في بدنه جو سي با في اي بلاصه من بدنه معناها حاجه صغيره، وفما شكون يعمل حاجه كبيره برشا. سي تري اتيرونت وهكا قويه ياسر. دايوغ انا قبل ما نكمل نحب نوريكم تصاور نتاع برشا عباد مغرومين كيما جاستن بيبر. واو جاستن بيبر كوتر كي تشوفوا اون ديغي بلي يشوفوا تصويره اي لا بروميير امبرسيون يظهر لك هو لابس مريول، سي سا اون ديغي لابس بول اون ديغي مريول فوالا. انا ديما نراه بحوايجو لو فامو جاستن بيبر ياسر عباد يحبوه، هذاك اللي عطيته هو كوم اكزامبل. دونك ينجم هو سي ان انفلونسور ابري تو. جاستن بيبر عامل فوالا عامل تاتواج قوي برشا، على قد ما هو قوي وعلى قد ما هو اتيرون على قد ما هو زاده فينو بارابور لبدنه. ريت دونك بالك خاطر انت يعجبك يظهر لك. لا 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 انا مانيش فان تاع جاستن بيبر اما هكا كوم اكزامبل كوا. دونك ليكزامبل الثاني نتاع خلينا نشوفوهم في التصويره وين الفريق العادي وينو فوالا كيتي بيري كيف سي اون شانسوز امريكيه. دونك كيتي بيري عامله شوف كوثر عامله في ساقيها من اللوطه وعامله في ايديها عامله في ايديها من ريت ما فينو ما بان وعامله الكولوري وعامله سامبل. على قد ما هو الي ترو فين على قد ما هو هكا محلي موتيها وعطيها شارم كوا. ان فيت نحب نقول لكم زاده اللي ما نعرفش كاين فما تصويره اخرى زاده كوم اكزامبل ولا خاطر يا بلان دي فوتو نتاع برشا مغنيين وبرشا ممثلين مغرومين بالتاتواج فوالا. دونك نحب نقول لكم اللي راهو التاتواج فيه معناتها العباد كي يعملوه بور دو ريزون. لي دو ريزون شنو هما؟ فما شكون يعملوا باش يقعد عنده مثل ايفينمون يقعدوا سوفينير مثل دات ما يحبش ينساها، عبد يحبه يكتب اسمه هوني تا ديبون بيان سور. نشوف برشا عباد هكاك برشا الناس هكاك والا اللي هو سامحني قول انا كتبت مثلا اسم فاكر لا يقدر بو مش باش نعطي اكزامبل بي انا مثلا كنت ماخذه راجل وبعد طلقت هذاك وجبت شنو نعمل. هذيك المشكله ان فيت هذوما لي زافونتاج اللي هو سينيفيكاتيف. باغ كونتر لانكونفينيون يتنحى ولا ما يتنحاش؟ ما يتنحاش. لانكونفينيون اللي هو التاتواج كي تعملوا يتنحى كان باللازر، وباللازر كي يتنحى انا سالت برشا دي سبيسياليست وكل حبيت نعرف اسكو يتنحى كومبليتمون ولا قالوا لي راهو باللازر ما يتنحاش جمله معناها. دونك على قد ماك باش تعمل لازر صعب باش تشوه البو نتاعك يجيكو فينالمون باش تقعد لك تغاس باش تقعد تغاس كاينها نتاع حرقه. تعملش خلايا سرطانيه من بعد نجم تعمل ولا هو هكا ولا هكا راهو يضر ياسر البو نتاعنا. دايوغ نحب نفكر الناس اللي ما عندهمش فكره ياسر على التاتواج، راهو التاتواج على قد ما هو مزيان على قد ما يضر ياسر البدن، على خاطر يسوفي انت باش تعمل تاتواج الدم تاعك باش يتمسخ. ناخذ اكزامبل ما غير تصويره كريستيانو رونالدو كل بيريود كل جو سي با قداش الحقيقه اكزاكتومون، اما كل بيريود يتبرع بالدم تاعو. وهذيك علاش كي عملوا مع انترفيو سالوه عليه ما هو من لي جوار الوحيدين اللي ماهوش معناتها من اكثر لي جوار اللي فامو اللي ما عندوش تاتواج في بدنه نورمالمون كيف الاخرين يعملوا مغرومات سورتو عنده دي سوفينير وكل. قال لهم انا ما نعملش تاتواج على خاطر انا نتبرع بالدم، دونك نحب نخلي الدم تاعي نضيف باش نجم نتبرع به للناس. وعلاش التاتواج يمسخ الدم؟ على خاطر هو فيه ان فيت فيه حبار الماده نتاع التاتواج هي ما حبار هذيك اللي نعملوا به اما هو يقعد تحت الجلده ما يمشيش في الدم ولا يمشي في الدم؟ سي با فغي اللي يقول لك ما يمشيش في الدم نو سامحوني في الدم
سي با فغي باش يغشك باش يكذب عليك. دونك اي عبد سبيسياليست تسالو راهو التاتواج يدخل في الدم تاعنا اي دوكو يسفي تخلك في الدم تاعك باش يتمسخ. دونك باش تتبرع بالدم يا اما انت ساعه باش تمرض وباش تعدي العبد باش تتبرع له. اي سورتو الله لا يقدر بيان سور il faut faire très attention. كاين الابره اللي باش يعمل لك بها يكون عامل بها العبد اخر ويكون ديجا مستعملها ومش معقمه ماهيش نظيفه. وينجم يكون مريض ابسط حاجه بالهيباتيت سي والهيباتيت سي يعمل برشا امراض معدي برشا.